السلام عليكم خوتنا وخواتاتنا المغاربة الجزائريين فين ما كنتو، سواء داخل او خارج ارض الوطن. كما كتشوفوا خاصتني مطيشه مشيت جبتها. شوفوا عباد الله، كيلو ديال مطيشه، 4 الحبات ب10 دراهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. نص كيلو ديال الجلبانه 300 ريال، جبت انا غير نص كيلو. وهنا البطاطا 10 دراهم، الفول 7 دراهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. درنا التعيينه ما تقدش تجيب الخضرة كاملة، هو داكشي اللي عطا الله. ها جبت كيلو ديال الحوت و paquet ديال les couches. ها هو الحوت هو اللي بيديروا لهم في الطاجين. ها هما المواعين نغسلهم. والخبز كما كتشوفوا. وجدت زيت العود ما قديناش نجيبوه، ما كاينش باش، غالي داير 740 نص لترو. جبنا قريعه صغيرة ديال العسل مازال المعلف، قريعه صغيرة ب400 ريال. وشوية ديال الزبدة ب20 درهم، زبدة مزيانه. لا اله الا الله محمد رسول الله. المسكين كي بايدير. هو كما كتشوفوا الخبز، ها الخبز دائما الخبز ديال السوق، ها داير كي الفرشي. والبصله ها هي كما كتشوفوها، شوفوا عباد الله، ها 300 ريال تاع البصله شحال فيها. لا اله الا الله. على المغرب فين غادي الهاوية صافي. باكية تاع تيكوش فيها 30 حبه ب 1200. الحمد لله على كل حال. عواشركم مبروكه، وكتشاركوا معكم الحاجة كما هي. المهم هادو هما المشتريات تاعي تاع اليوم. لا اله الا الله. كان في جيبي ثمن les couches وسميتو ما كنتش، وشوية ديال الخضرة كنت حاسبه زعما نجيب الخضرة كاملة، حتى الساعة ما لحقتش. يعني جبنا غير شوية جلبان شوية فول والبصله ومطيشه والبطاطا والحوت. اللحم ما لحقناش. لا اله الا الله. عاد داير باقي غير 2 دراهم، هي 3 دراهم ل 20 درهم الكيلو. كانوا هودوا الثمن وعاودوا عاوتاني طلعوا، عاوتاني طلع صاروخ. هي قبل رمضان، انا قبر فين بيرقدوا الله اعلم. 10 دراهم كيلو تاع مطيشه فيه 4 الحبات ب10 دراهم. والما باقي ما كان غير 300 500. التفاح حتى هو عاد داير 300. الله يجعل ربي يدير شي تاويل تاع الخير وصافي. المهم كما كتشوفوا هذا مكان نغسل دروك الميعنات، نغسل الطحانه ديال الحوت حيت بيديروا غير في الطاجين. الزيت ليسيور وما لحقتش نجيبو، باقي ليا شوية باش نصب زيت ليسيور ما لحقتش نجيبو. لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا المهم هذا مكان. كنتمناو التوفيق لينا والجميع. وعواشركم مبروكه.